صباح الخير. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فكرتي النهاردة سهلة وبسيطة جدا. آم، تحلية خفيفة وسريعة تعمليها لولادك تفرحيهم بيها. حاجة اسمها المقرن او الفطير بالسكر. انا سميتها جلاش الغلابة لانها في طعمها بتشبه كتير للقلاش. خطواتها سهلة وسريعة وفكرتها بسيطة جدا، وفي نفس الوقت تحلية يعني خفيفة وجميلة، ممكن تعمليها في أي وقت بسرعة جدا. تعالي نشوف مع بعض خطواتها. كوباية من المية عليها ذرة ملح وذرة من السكر لو تحبي، وبعد كده هتعجنيها بمية دافية مع مية فتلة من الحنفية اللي يريحك يعني. تعجنيها حلو وما تخليش العجين بتاعها تخين، يعني تخليه كده طري شوية، يعني علشان يتفرد معاكي بسهولة ويبقى خفيف. وما يتعبكش في العجن، يعني مش هياخد وقت ولا مجهود منك وانت بتعجنيه. زي ما انت شايفة كوباية واحدة عملت اكتر من حباية، وبجد كان طعمها جميل جدا، وهو تغيير. لو ما فيش حاجة كده لأولادك في البيت ياكلوها كتحلية يعني وكده، ممكن تعمليه. المقرن ده حلو جدا، هيحبوه وهيطلبوه منك كتير. شايفين العجينة اهي كده، وصلنا للقوام المظبوط. هي مش تخينة، بس هتفضلي تعجني فيها كده حبة علشان يبقى فيها عرق وتتفرد معاكي ما تتقطعش. وخلاص كده تاخديها على رخامة المطبخ وهتبدأي تفردي فيها. وياريت كمان اللي تعجبه قناتي وأفكاري يدعمني بشير ولايك وتعليق جميل منه، ويبقى يعرفني ايه رأيه في أكلاتي والحاجات اللي بقدمها على القناة. وكمان برضو ممكن تعملي من العجينة دي فطاير خفيفة تحشيها شاورما. دي يعني سهلة جدا، هتقطعيها صغيرة زي ما انت شايفة كده، وهتفرديها جامد تخليه سمكها خفيف، وعلى اي سطح طاسة سخنة على البوتاجاز هتحمريها يعني، او تديها صدمة كده على النار علشان تبقى حلوة معاكي طرية. وبعد كده انتي لما هتحشيها الشاورما وكده هتطبقيها وهتديها صدمة كمان تاني مع حبة من الزيت على الجريل او على اي صينية انتي تحبي تحمصيها. وبجد هتبقى جميلة جدا، مش هتفرقيها عن بتاعت برا، وهتوفر عليكي كتير. يعني كوباية واحدة من الدقيق ممكن تعملي منها اكتر من فكرة. انا عملت معاكم الفطيرة الأولى دي قطعتها صغيرة يعني حبة لفطير الشاورما. أما الفطيرة التانية دي كبيرة حبة
علشان هتبقى المجرن او الجلاش الغلابة زي ما انا بقول عنها يعني. المهم هتفرديها حلو، خليها خفيفة على قد ما تقدري. ولما العجينة بتكون انتي عجنها حلو مش هتتقطع معاكي، هتجيبي حبة من السكر زي ما انتي شايفة كده، وهتفرديه على العجين اللي انتي فردتيها، وهتطبقيها بنفس الشكل ده. في ناس تسميها مطبق وناس بتقول عنها المقرن، فكل بلد وعاداتها وتقاليدها. بس هتطبقيها كده زي ما انتي شايفة، وهتكوني طبعا مجهزة طاسة على النار فيها حبة من الزيت، وهتحمريها على نار هادية. وبس دي كل خطواتنا، وبجد كان طعمها جميل جدا وبتشبه في طعمها للجلاش، وبتكاليف بسيطة. هتقدري تعملي تحلية حلوة، مش هتكلفك كتير، وهتوفر معاكي في الأزمة الاقتصادية اللي احنا فيها. ولو في أي جزء اتنفخ معاكي كده أثناء التحمير، ممكن تفتحيه بالشوكة زي ما انت شايفة كده علشان كله يستوي مع بعضه. شايفين جمالها اهو، بتاخد اللون الذهبي ده وبتبقى جميلة جدا وطعمها جميل جدا. كمان تمشي تحلية صيامي علشان ما فيهاش اي حاجة زي اللبن والبيض والكلام ده. كمان حلوة وبسيطة ومش مكلفة. يا ريت اللي تعجبه طريقتي وأفكاري يدعمني بشير ولايك وتعليق جميل منه على القناة. اهو شايفين الجمال والحلاوة، وبجد هو سخن بيبقى طعمه جميل جدا وحلو جدا جدا، وبجد احلى من الجلاش نفسه. يا ريت تشجعوني بالتعليق واللايك والاشتراك، وما تنسوش قناتي قناة متنوعة. ويلا هقول لكم باي في فيديو جديد.